السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. في البداية أحب أرحب بالسادة المشاهدين وأقول لكم كل سنة وأنتم طيبين. طبعا في البداية أنا قلت لكم قبل كده إن احنا بنحول من حاجة قديمة لحاجة جديدة. طبعا زي ما حضراتكم شايفين الخلاط ده كان قديم عندي ومركون ولسه معمول له صيانة دلوقتي، حتى اللي عليه ده اسمه زيت كهربا. كانت الجلدة دي معمولة، كانت ماسكة كده أو جامدة زي ما بيقولوها قفشة جامدة يعني مبتتحركش. فطبعا عملنا لها صيانة دلوقتي وحتى الزيت لسه اثاره على الخلاط بره اهو. دي مش مية، ده زيت يعني، كانت مزيتة داير ما يدور عشان بحيث ان هي إيه تشتغل معانا بسهولة. تمام. طبعا هنعمل ايه في الخلاط ده؟ طبعا مركون من زمان، ما كنتش بستخدمه. انا عندي 2 تانيين غيره، عندي البراون الكبير وعندي واحد تاني برضو غير ده. طب انا عايزه اغيره اخليه حاجة جديدة. طيب طبعا لما عملنا له الصيانة جبت بخاخة. البخاخة دي طبعا منها الوان كتير، فانا رجحت اللون الاسمر. تمام، حلو وعملي بصراحة. رشيت الخلاط كده واحدة واحدة زي ما حضراتكم شايفين، نشمها واحدة واحدة. طبعا قبل ما نرش لازم نفرش الكرتونة اللي تحت دي بحيث ان ما يقعش اي دهانات على الرخام او على اي حاجة ان هي تبوظ المكان. ف بوريكم ان الغطا ده بنغطيه بحيث ان ما ينزلش عليه سائل او دهان لونه يغير، احنا عايزينه يفضل ثابت على لونه زي ما هو. فبالتالي بمشي معاها واحدة واحدة، برشها كده يمين وشمال والف الخلاط حسب الاتجاه البخ. ايه رأيكم؟ والله جميل. بمشي معاه واحدة واحدة من فوق ومن تحت، والف في الجنب ده والف في الجنب ده. طبعا انا مش بمسكه بايدي لان الدهان بيبصم او مش عايزين ان اي حاجة تبصم فيه، فبالتالي بقدر ان انا اتحكم في الكرتونة اللي تحته. الكرتونة دي بتقدري تلفي منها اهو زي ما انتوا شايفين اهو، بلفها يمين وشمال بحيث ان انا اقدر اتحكم في الدهان. والله جميل جدا بصراحة، ما ترش بقى احسن من الاول. طبعا انا كنت ركناه مش بستخدمه، كان يعني في حاجات كانت اتكسرت دبانة، ليه اسيبه بقى لما انا اعمل له اعادة تدوير تاني وارجعه حاجة جديدة. هوريكم في النهاية شكله ازاي. بمشي معاها واحدة واحدة بالدهان. صلوا على الحبيب عليه افضل الصلاة والسلام. تمام. بمشي معاها واحدة واحدة حسب ما هي محتاجة، بمشي معاها. طبعا هي اخد وشين والتالت يعني ما خلصت بعد التصوير، يعني انا حبيت كنت مستعجلة عايزة اوريكم بس شكل الفيديو الشكل النهائي ليه. فطبعا لازم بسيب الدهان ده ان هو ينشف عليه. ايه رأيكم في الجمال ده؟ والله حلو جدا. بمشي معاها واحدة واحدة، ما تستعجلش على الدهان ودايما نخلي اتجاه الرش في اتجاه واحد بحيث ان هو ما يبصمش او ما يكعكل. شايفين يعني ده خطأ مني ان انا لفته كده ورجعت لفته كده في الدهان، ما مشاش في اتجاه واحد. فانا حبيت اوريكم الخطأ ده، بس انا الحمد لله انا بعدها انا عالجته. حاولت ان انا ارش المكان اظبطه. طبعا انا كنت مغطيه الباور بتاعه او المفتاح بتاعه بحيث ان هو برضو يعني يفضل على لونه زي ما هو، ما يبقاش كله قافل في بعضه. تمام. وبعدها برضو انا رشيت السلك بس ما رشيتوش معاكم على الفيديو. السلك بتاع ابيض، فانا طبعا عايزه اخلي الشكل كأن انا جايباه جديد.
انتوا تشوفوه والله العظيم هو في الاخر تقولوا ده جديد يعني بعد ما اتشطب نهائي، وهبقى اوريلكوا برضو في صور تانية. ما شاء الله بصراحة شكله حلو متغير. حسيت ان انا جبت واحد تاني، بقى عندي خلاط تاني. ايه رأيكم؟ حلو جدا والله. اها اهو. طبعا انا سبته نشف شوية على اساس ان انا اوريكم برضو الشكل النهائي بتاعه. كان محتاج وش تالت بس انا ما عملتوش معاكم بصراحة. شايفين اللمعة اللي فيه؟ بصراحة بقى تحفة جدا. اها بوريكم الاتجاه. هي خلي بالكم الدهان لسه طري يعني طري قوي، فكان محتاج ينشف اكتر من كده، بس عشان مدة الفيديو ما سرعوش عشان امشي معاكم واحدة واحدة. حبيت اوريكم برضو الشكل بتاعه بعد ما اترش. طب ده كان الشفاط بتاعه او الشفشق بتاعه التاني، طبعا كان انكسر قبل كده وانا لزقته، بس برضو ما حبيتهوش فركنته مع بعضه. فانا بقول لكم لا، المنظر كده عد وحش جدا. فطبعا جبت له شفاط تاني او شفشق تاني زي ما بتقول او درق تاني. ايه رايكم بقى؟ هم. تحسوا ان الشكل اختلف تماما. اه والله بقى جميل جدا في الشكل اهو. حلو اوي. ما شاء الله، يعني في حاجات كتيرة انت ممكن تكونوا مستغنيين عنها في البيت، بس يعني ممكن بأقل التكاليف او بحاجات ممكن تكون موجودة عندنا، او ممكن نشتري لها الخامات بتاعتها من برا ونجددها بيها. بوريك ان في الخلاط التاني عندي واحد تاني يعني مش بتاعنا يعني، عندي كرتونته كانت جايلي من عند حد يعني فيها حاجات فابني جه طلعها لي قال لي شوفي يا ماما ده انت عملتي نفس الصورة دي. قلت له اه والله فعلا هو نفس الشكل. هي الماركة مختلفة بس اللون والستايل يعني يعتبر مقارب بعضه شوية يعني في الشكل، مش في اللون قصدي، مش في الشكل. إيه بصراحة حاسة ان هو يعني رجع كأن جايب واحد جديد. تمام. ايه رأيكم؟ اه والله يعني هو بصراحة رجع تاني احلى من الاول كتير، احسن ما كنت راكناه ومش بستخدمه. فدلوقتي اصبح ان انا رجعته تاني احسن من الاول اهو. وبوريك ان هو سهل في الشيل والحط يعني، بس لسه الدهان طري. كان عايز ينشف شوية بس انا عشان طبعا اوريك الشكل النهائي بتاعه حبيت ان انا اوريكم يعني بعد التعديل بقى شكله ايه. يا رب يكون الفيديو نال اعجاب حضراتكم، ومتنسونيش بلايك وشير ودعوة حلوة من حضراتكم، ومنشن للقناة عشان تتفاعل وتكبر، ورجاء منكم الاشتراك في القناة بحيث ان انا اعمل لكم كل ما هو جديد، واقدر ان انا اديلكم طاقة ايجابية اشجعكم على كل ما هو جديد، وازاي اديكي فكرة ان انت تستغلي اي حاجة باي حاجة. طبعا انا هستخدم الخلاط ده مع بعض في اكلات كتير هنعملها مع بعض ووصفات كتير، فتابعوني للنهاية. احب اقول لكم تصبحوا على خير، واشوفكم على خير كده دايما باذن الله، وكل سنة وحضراتكم طيبين يا رب. باي باي.